السلام عليكم. اليوم بدنا ننزل، أول مرة بدنا ننزل معكم Contra. أول مرة ما راح نزل فيديوهات شورت. بدي فرجيكم الصعوبة، أنا صعبة مشان أقتل الإنسان. ما بيلزمنيش ضعاف مثلكم. بعده بعد انتوا بتقولوا كل شي سهل. ها ها، شايفين صعبين اهو. انا بتقول سهلة، كله بيقول سهل. اللي بعده يا بعده هذا يلعن. شايفين قول سهل وسهل وموت ومهل ومهل. صرت ميت 3 مرات تخيلوا، قاتل بس 7. فما عم نلعب مسحي طبعا. عيد ميلادي جماعة. على فكرة أنا حاط هاكر، كنت ألعب فيها بس لأنه هذا أول يوم بعد بلعب، لي سنتين تقريبا ملاعب. أيوة دغري دغري، موتوا موتوا. أنا عم بقتل. اللي بعده اللي بعده اللي بعده اللي بعده ودى يا لطيف كان قتلني. يلا يا شباب حرجع لكم شوي تاني. ليك جيت لكم بالغدر وما انتبهتوا لي وقتلتوني بأمان. جبت الواحد أرقوله هالمرة هيك قال لي ممكن يبشر لي خير والله. قتلوا قطعان، قتلوا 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 والله، قتلوا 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 قتلوا. أول واحد أرقوله، ثاني واحد أرقوله. أوه قربيرة ما عارف العالم ايده على الفاضي. هلا هلا هوب حلو. اللي بعده هلا اللي بعده. كنتراتي كنت آتي قروبا. حروح أعبي الدنيا نار. شفتوه شفتوه شفتوه، اطرق اطرق اطرق. اللي بعده يا ما بعده. كيف قتلوا؟ متت بناري، متت بناري طبعا. يا شباب انا ولا مرة طبيعي هذا طلعت صوتي حتى بالفيديوهات، يعني لا هاي اول مرة. بعده عن خلقتي، واللي بده يوقف خلقتي بدي في واحد هون هلا ما توصلوا يتدمجوه. يلا في ليك السرعة اللي يموتوا فيها. طلع طلع جيش جيش لك كله بوتات يعني. ما حدا عم ينتبه لي، فجأة بلاقون حالهم ميتين. اليوم عيد ميلادي بعده يا حمار يا حسام اطلق هيك اطلق هيك اعملي هيك اعملي عيد ميلادي عيد ميلادي هيك. ما شاء الله. السلام عليكم، تشرفونا بفيديو جديد. سلام عليكم.